كما كتشوفوا البنات، انا دابا شديت الطريق لعين عتيق، انا غادي عند الاخت ديالي. ايوا راه معايا نزار. جنات ما بغاش تجي معايا، بقات في الدار. مع كما كتشوفوا اليوم راه ما كاينش القرايه، يعني اليوم الجمعة عندهم عيد الاستقلال، راه ما كاينش القراية. وجالسه قالت لي ماما صافي غير سيري، انا غنبقى في الدار ما غنمشيش. بقات نيت مع سناء ومشى معايا غير نزار. ها هو ديال المتتبعين، ديروا السلام، هضر معاهم. السلام عليكم. كما كتشوفوا ضارب والبرد، مريض شوية، دعاو معاه باش بالشفاء ان شاء الله. والله الا غادية بيرا مريض، هذا الجو مخربق، يعني داكشي علاش ملي تصبات الشتا بعدا ما غيبقاوش الامراض وما تبقاش بنادم مريض. وكما كتشوفوا يعني هذا الجو حدو مخربق، الوليدات تيمرضوا، كيتعرضوا يعني للبرد وكيتعرضوا. ايوا راه يومين وانيا وجالس في الدار، ما ديتوش المدرسة ديالو، والله الا راه مريض. ايوا حنا فرحانين بهاد الشتيوه.